اللي هي البارتي الثانيه ديال البارتي الثانيه اللي كتعلق بلي زاغريغات لا كونتابيليتي ناسيونال. اش خصنا نقراو في هاد لي زاغريغات ديال الكونتابيليتي ناسيونال؟ اول حاجه خصنا نقراو البي اي بي، لا دوموند، ريفوني اي لي بار. هادو هما لي 4 بارتي اللي غادي ندير في هاد البارتي ديال لي زاغريغات لا كونتابيليتي ناسيونال. اشنا هو واحد لاغريغات ديال لا كونتابيليتي ناسيونال؟ هو واحد لانديس جلوبال كي ميزور لاكتيفيتي ايكونوميك au bout ديال واحد البي. هو واحد المؤشر اللي كيدرس لنا الاقتصاد ديال واحد البلد معين. بالنسبه لهذا المؤشر اول حاجه خصنا نكونوا عارفين هو المؤشر ديال الانديس ديال لا فالور اجوتي. لا فالور اجوتي اللي هي القيمه المضافه. القيمه المضافه اش كتعني لينا واش كتساوي لونسومبل ديال لي برودكسيون، يعني لا سوم ديال لا برودكسيون ولا سوم ديال الكونسوماسيون انترميديير. الكونسوماسيون انترميديير هي الكونسوماسيون اللي اليوميه اللي كنعيشوا بها. اول حاجه غادي نقراو اللي هو البي اي بي. البي اي بي اللي هو البرودوي انتيريور بروت، اللي هو واحد المؤشر اللي كنعرفوا واش هذاك البلاد مزيانه فيه العيشه ولا لا. اول حاجه هذا البرودوي انتيريور بروت ديال البي اي بي كنقسموه لثلاثه زوبتيك، اللي هو ثلاثه مؤشرات باش كنعرفوا واش هاد البلاد فيها اقتصاد مزيان ولا لا. اول مؤشر هو المؤشر ديال لا برودكسيون، ثاني مؤشر اللي هو المؤشر ديال لا ديبونس، وثالث مؤشر اللي هو المؤشر ديال الريفوني. اول مؤشر اللي هو المؤشر ديال البرودكسيون. كيفاش كنديروا نحسبوا هذا المؤشر ديال البرودكسيون؟ اول حاجه المؤشر ديال البرودكسيون كيبغي تنحسبوا به الانتاج الانتاجيه ديال هذيك البلاد. الانتاجيه اللي غادي نحسبوا اشنا هي لا فالور اجوتي VA au prix de base, يعني تنهضروا على les prix de base, plus l'impôt sur les produits nets de subvention, ولا هاد l'impôt sur le produit net ديال les subventions اللي تيكتبها l'impôt net plus le produit de subvention. يعني انه تتولي عنده هاد البارتي فيها جوج. حنا درنا بارتي وحده impôt sur les produits nets de subvention. Deuxième partie اللي هي l'optique de dépense. L'optique ديال les dépenses اش كيساوي DCF plus FBCF plus stock plus l'exportation moins l'importation. هادو غادي نشرحهم واش كاينين. DCF هما les dépenses de consommation finale. DCF dépenses de consommation finale. FBCF formation brute ديال capital fixe. stock راه باين. X هي l'exportation و M هي l'importation. هادو مهمين حتى هما نعرفوهم. لوبتيك ديال الريفوني كنديرو نحسبوا اول حاجه كنجمعوا لي سالير بلس ليكسيدون بروت ديكسبلواتاسيون. ليكسيدون بروت ديال ليكسبلواتاسيون بلس الريفوني ميكس ديال لي زونتربريز لي زونتربرونور انديفيدويل. الريفوني ميكس ديال لي زونتربرونور انديفيدويل هذا ريفوني ميكس بلس لامبو نيت سور لي سوبفونسيون سور لي برودوي et sur les productions ديال لي زامبورطاسيون. هنا هادو هما لي فورمول باش كنحسبوا اش le produit intérieur brut ou la valeur ajoutée. بالنسبه للدوزيام بارتي اللي هي غادي نحاول انه نخدمها اللي هي بارتي مهمه و ما غنديروش لا دوموند، غنمشيو ديريكتومون للريفوني. علاش؟ حيت الريفوني فيه دي فورمول اللي هما كبار وقبل ما نعرفوا على الروبو ديال الدوزيام بارتي اللي هي البارتي ديال الريفوني اللي غادي نحاولوا انه نتريتيو فيها الريفوني ناسيونال بروت اللي هي اول حاجه. فاش كيساوي الريفوني ناسيونال بروت هو البي اي بي بلس اش بلس لو ريفوني دو لا propriété en province de H de l'extérieur. هذوك لي ريفوني اللي كيدخلوا لنا من الاكستيريور. البي اي بي اللي هو الناتج الداخلي الخام زائد هاد الريفوني اللي كيدخلوا لنا من الاكستيريور اون بروفانس دو الاكستيريور. ولا كنكتبوها سو فورم اخرى اللي هو البي اي بي بلس لي ريفوني مالهم دو لا بروبريété de la propriété les reçus de l'extérieur moins la propriété moins le revenu de la propriété versée
propriété versée à l'extérieur. هادو هما لي دو فورم اللي ممكن انه نكتبوا عليهم الار ان. ثاني حاجه كنمشيو ليها اللي هو الار ان بي دي، لو ريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل. اشنو هو الريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل؟ اللي هو كيتكتب سو فورم ديال بي اي بي بطبيعه الحال، اللي هو الناتج الداخلي الخام، زائد اش الار تي ان او. ار تي ان او اللي غادي نشرحوهم اللي هما الريفوني ديال لي ترانسفير نت de l'extérieur. Revenu ديال les transferts de transfert net de l'extérieur. ولا كيتكتب sous forme ديال la consommation finale nationale plus l'épargne nationale brute. هادو هما لي دو فورم اللي كيتكتب عليهم revenu national disponible. واحد الحاجه هو انه حنا بغينا الار تي ان او. اش قلنا؟ ار ان بي تي كي ايغال لو بي اي بي بلس ار تي ان او. الوغ هاد الفورمول غادي نقلبوها، غادي نحاولوا انه نديو هاد ار تي ان او بلاص الار ان بي تي. الوغ كو ار تي ان او ار تي ان او ايغال، ولا باش نزيدو نوضحوها البي اي بي موجب ديه لهاد البلاصه يولي سالب. اش غادي يولي الار ان بي تي ار ان بي تي موان لو بي اي بي. احنا خرجنا الار تي ان او. بالنسبه لهاد البارتي ديال ار تي ان او، ار تي ان او كنكتبوه سو فورم اخرى اللي هو ار تي ان او، ممكن انه نكتبوه سو فورم ديال ار بي ان او اللي هو لو ريفوني ديال لو برودوي ناسيونال de l'extérieur plus H plus les TCN اللي هما transfert ديال الكونسوماسيون نت de l'extérieur, transfert ديال les excédents nets de en province de l'extérieur. ممكن انه نكتبوا سو دو فورمول. اش كيبقى لنا؟ كتبقى لنا لا بارتي ديالاش ديال لي ديبونس ولا دي سي اف. بارتي ديال لي دي سي اف غادي نحاولوا انه نخليكم بما تشوفوا هادشي هذا، ونمشيو للبارتي ديالاش ديال لي دي سي اف. لي دي سي اف اللي كيتكتبوا سو فورم ديال لي ديبونس كونسوماسيون فينال ولا سو فورم ديال كونسوماسيون فينال ناسيونال. بالنسبه للتي سي اف هو انه كنحاولوا انه نخدموه سو واحد 3 فورم دي سي اف اللي هما ديبونس دو كونسوماسيون. راه ديجا كتبناهم في البي اي بي. البي اي بي اوبتيك ديال الديبونس راه غتلقى فيها الدي سي اف. الدي سي اف و كونسوماسيون فينال ناسيونال اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا البي اي بي موان اش. غادي نديرو لا فورماسيون بروت ديال كونسوماسيون فينال بلس l'exportation ديال لي بيان سيرفيس موان لامبورطاسيون ديال لي بيان سيرفيس. احنا خرجنا السي اف ان، ولا انه كنخرجوها مناش؟ من الار ان بي تي. الفورمول اللي مسحنا هي ار ان بي تي موان لي بار ناسيونال. هذا هو لوبتيك ديالاش ديال الدي سي اف. غادي نخليكم تكتبوا هاد لوبتيك ديال الدي سي اف، وغادي نحاول انه نخدموا لوبتيك الثاني ديالاش اللي هو لوبتيك ديال لا دوموند. بالنسبه للوبتيك ديال لا دوموند، لوبتيك ديال لا دوموند اش فيه؟ اول حاجه فيه لا دوموند اش كتساوي؟ لا دوموند جلوبال بطبيعه الحال. دوموند جلوبال اش كتساوي؟ لا دوموند جلوبال كتساوي لي بي اي بي كي ايغال لا دوموند انتيريور بلس لا دوموند اكستيريور. اكستيريور ان اللي هي اكستيريور نت. لا دوموند اكستيريور نت. اول حاجه خصنا نعرفوا اشنا هي لا دوموند انتيريور. لا دوموند انتيريور ولا نكتب حدا اي دي اي باش انه نحاولوا نختصروا الكتابات باش ديجا دابا او نيفو ديال الناسيونال خصنا نكونوا عارفين هاد لي زاكيكات لا كونطابيليتي. اشنا هي
لا دوموند انتيريور اللي هي البي اي بي نخرجوها من هنا موان لا دوموند اكستيريور نت ولا كنكتبوها سو فورم اخرى اللي هي اش لا دوموند انتيريور ممكن انها نخرجوها من الكونسوماسيون فينال ناسيونال لا كونسوماسيون فينال ناسيونال consommation finale nationale plus formation brute ديال الكابيتال فيكس الا سمعتي الفورماسيون بريت ديال الكابيتال فيكس يعني انه غادي يكون لي ستوك طبيعه الحال هذه هي الفورمول الثانيه وكاينه فورمول واحده اخرى اللي كنحاولوا انه نخطيو فيها لا كونسوماسيون فينال ناسيونال بطبيعه الحال بلس لي زانفستيسمون هاد لي زانفستيسمون اللي بطبيعه الحال هادوك الاموال اللي كتمشي للانفستيسمون نت l'investissement net طبيعة الحال هاد البارتي هادي هي بارتي متعلقة بلا دوموند الوغ كو غادي نحاولوا انه نتريتيو فيها لا دوموند اش لا دوموند اكستيريور نت اللي هي دي ان اشنو هي لا دوموند اكستيريور نت تتهضرنا على ليكسبورطاسيون ديال لي بيان اي سيرفيس لا دوموند اكستيريور نت كنهضروا فيها سور ليكسبورطاسيون ديال لي بيان اي سيرفيس بطبيعة الحال موان لي زامبورطاسيون ديال لي بيان اي سيرفيس ولا انه تركتبوها سو فورم ديالاش ديال البي اي بي بطبيعة الحال كنخرجوا من فورمول ديال لا دوموند جلوبال موان اش لا دوموند انتيريور هذه هي البارتي ديالاش ديال لا دوموند اش باقي لنا واحد فونكسيون ديال ولا لانديس الميزور ديال فورماسيون بروت ديال لا كونسوماسيون فينال و باقي لنا واحد لانديس اللي هو الفورماسيون بروت ديال الكابيتال فورماسيون بروت ديال لو كابيتال هادو سو دي زانديس اللي خصنا نعرفوهم وباقي انه خصنا نعرفوا دي شوز اخرين اللي هما متعلقين بلي بار وبالطو ديال الانفستيسمون والطو دي بار هادو هما لي شوز اللي خصنا نكونوا ديجا عرفنا في وبو ديال الناسيون بيبقاو لي كومونتير ان شاء الله غادي نحاول انه ندير لكم شي حلقه سبيسيال باش تكون افيك لي كومونتير حيتاش ديجا دابا التلاميذ بزاف الا حاولوا انهم يقراو دابا لي كومونتير ديجا غادي تنساو عليهم دابا قرا هاد الدروس اللي مهمين الوغ اقل من الدروس اللي مهمين لا كومونتير ان شاء الله يقرب الوطني وغادي نحاولوا نديروا شي حلقه اللي غادي تكون سبيسيال باش انه نخديو فيها لي كومونتير بالنسبه للفورماسيون بريت ديال الكابيتال فيكس ممكن انه نخرجوها من البي اي بي ممكن نخرجوها من بليزيور فورمول انا كنحاول انه نخرجها من الفورمول ديال البي اي بي هي البي اي بي موان بطبيعه الحال كونسوماسيون فينال نت بلس بطبيعه الحال غادي نديرو لو ستوك حيتاش بغينا نخرجوها من البي اي بي ديال لي ديبونس بلس ليكسبورطاسيون ديال لي بيان سيرفيس موان لامبورطاسيون ديال لي بيان اي سيرفيس هادي بروميير فورمول ديال اف بي سي اف كاينه دوزيام فورمول اللي هي l'investissement net طبيعة الحال بلس اش بلس لا فورماسيون نت ديال الكونسوماسيون فيني هادي بروميير فورم دوزيام فورمول هي الفورماسيون ديالاش ديال الكابيتال الفورماسيون بروت ديال الكابيتال هادي واحد الفورمول اللي شويه سبيسيفيك ولكن غادي نحاول اننا نخرجوها بواحد المانيير اللي هي زوينه غادي نحاول انه نخرجها لكم من الاف بي سي اف اللي هي اف بي سي اف بلس اش غادي دير عقل معايا بلس لو ستوك ولا داتا ستوك عزيز عليكم كونطابيليتي نحاولوا نخدموها بالداتا ستوك اش بيبقى لنا واحد علاش انا درت هاد الاف بي سي اللي هي فورماسيون بروت كابيتال علاش درتها باش انه نحاولوا نحسبوا لو طو ديالاش واحد لو طو دانفستيسمون حيتاش الفورماسيون بروت ديال كابيتال فيكس كتهضرنا على الانفستيسمون الوغ كو خصنا نحسبوا لو طو دانفستيسمون هاد لو طو ديال الانفستيسمون اش كيساوي بطبيعه الحال الا قلنا الطو يعني شي حاجه هو 100 هاد الطو ديال الانفستيسمون ديال طو d'investissement اش كيساوي لنا فورماسيون ديال بروت ديال الكابيتال فيكس بلس ستوك سور البي اي فورماسيون بروت ديال كابيتال فيكس بلس ستوك طبيعة الحال
sur le PIB. ولا اش كيساوي واللي هو شوف اف بي سي اف بلس ستوك اش كتساوي اف بي سي فورماسيون بريت ديال الكابيتال فورماسيون بريت ديال الكابيتال سور لو بي اي بي بلوتو فاس حاولوا تخدموا انه نحاول انه نخدم معكم جون مانيير اللي هي سبيسيفيك فهمتي حاول انه تخدم بلا فورمول يعني تحاول واخا ما عندك شويه ما عندكم ليكونومي اون جينيرال ما تيكونش عندهم معلومات مزيان ماشي كلشي ولكن حاول انه تخدم جون مانيير ديال الماط باش انه تحاول تخرج من فورمول هاد لي زاكاغ دا كونتاكيت حاول انه نخليكم بما تشوفوا هاد البارتي ديال هاد لي فورمول ونحاولوا انه نشوفوا لي فورمول الاخرين لي فورمول الاخرين اللي هي البارتي ديال ليبارن اش كيساوي ليبارن غادي نحاولوا انه نديرو هنا نحاولوا انه نديرو ليبارن قبيله حسبناه في الريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل الريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل يعني ليبارن ناسيونال بروت اش غادي يكون كيساوي ار ان بي تي طبيعه الحال موان اش غادي نقصوا منه لي ديبونس دو كونسوماسيون فينال تي سي اف ولا سي اف ان لي ديبونس دو كونسوماسيون فينال انا غنحاول نخليها دا سي اف باش ما تلفوش ولكن كتبت لكم انا هادي غير باش تحاولوا تعقلوا عليها ثاني حاجه خصنا نعرفوا اشنا هما لي تي لو طو ديال ليبارن ناسيونال تي ان يعني طو شي حاجه فوا 100 اشنا هو تي ان هو ليبارن ناسيونال بروت طبيعه الحال غيكون على البي اي دائما البي كيدخل لنا في هاد لي طو دانفستيسمون لي طو كلهم تيدخل فيهم البي اي بي ثالث حاجه خصنا نعرفوا اللي هما لي كاباسيتي ديال دانفستيسمون ولا لي كاباسيتي دو فينانسمون اللي هما واحد لو بوزوان كاباسيتي دو بوزوان دو فينانسمون لي كاباسيتي دو بوزوان دو فينانسمون اش خصنا نعرفوا فيهم اللي هي اش كيساويو بطبيعه الحال الا قلنا كاباسيتي ديال بوزوان فينانسمون غادي نهضروا الا بغينا نديروا واحد المشروع اش كيخصنا واحد ليبار يعني لابد ما نهضروا على ليبار ناسيونال بغي بلس اش غادي نحاولوا انه نهضروا على لي ترونسفير ولكن الا كنا تنهضروا على لي ترونسفير الوغ كو غادي نهضروا على لي ترونسفير نت من اش دي كابيتو ثالث حاجه خصنا نهضروا عليها اللي هما الفورماسيون بروت ديال الكابيتال فيكس موان لو ستوك طبيعه الحال هذه هي الدرنيير بارتي ديال هنا راه بلوس هذه هي الدرنيير بارتي ديال لي زاكاغ لا كونتابيليتي ناسيونال او نيفو ديال هاد الزاكاغ خاصك تكون عارف البي اي بي ولا دوموند والريفوني وغادي يبان لك راه ديجا تكون عارف هنا 3 فورمول هنا 3 فورمول تقريبا هنا 3 فورمول هنا 4 فورمول هنا 2 فورمول راه غادي يبدا تيخرج لك هادشي دون مانيير اللي هي عاديه ما كاينش شي تعقيدات وما كاينش شي حاجه لي كومونتير اللي بقاو غادي ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا شي سيونس ان شاء الله نتغداو فيها لي كومونتير اكسيتيرا هنا حاولنا نديروا اون سيونس باش تكونوا عارفين كيفاش انكم تخرجوا البي اي بي كيفاش تكونوا خارجين لي دوموند كيفاش تخرجوا ريفوني كيفاش تخرجوا لي بان نتمنى الله تكونوا فهمتوا هذا السيونس ان شاء الله نحاولوا انه عاوتاني نديروا شي حلقه اخرى بالنسبه لهاد وجود سيت سيونس راه دروك راه سالينا البروغرام ديال الشابيتر 1 تقريبا سيركوي ايكونوميك راه ماشي سيركوي ايكونوميك اون جينيرال ما تيكونوش الوغ كو بلا ما نحاول ان نزيد عليا نيه الخدمه ونزيد عليكم نتوما الخدمه قلت انه ديباسي هذيك لا سيونس وانه نديروا المارشي موراه لي زاكاد لا كونطابيليتي ناسيونال نتمنى الله ان شاء الله تكونوا فهمتوا كان معكم امين ايكونوميست في حلقه ديال لا كونطابيليتي لي زاكاد لا كونطابيليتي ناسيونال